بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي أبنائي وبناتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرجو أن تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال. فموضوعنا في هذا الفيديو حول وصفة تتكون من 11 عشبة لتنسيم القهوة، وفي نفس الوقت فيها فوائد صحية عديدة للذات البشرية. فقبل أن ننتقل إلى سرد هذه الأعشاب ومسمياتها والمقدار المستعمل من كل عشبة وطريقة التحضير وكيفية الاستعمال، أترككم مع هذا الفاصل وسنعود بإذن الله تعالى. إذا رأيتم أن هذا الفيديو مفيدا فشاركوه مع إخوانكم وأخواتكم لكي تعم الفائدة ويستفيد الجميع، ولكم الأجر والثواب والدال على الخير كفاعله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، هذه الوصفة هدية مني لكل عشاق القهوة ولكل المتتبعين الأوفياء، وصفة يحتاجها كثير من الناس، كل على حسب حاجته. وبدون أن أطول عليكم أنتقل بكم إلى سرد الوصفة والأعشاب الموجودة فيها. فالعشبة الأولى هي الزنجبيل، والزنجبيل معروف نقول له في المغرب سكينجبير. العشبة الثانية هي القرفة، وهي كذلك معروفة بهذا الاسم في جميع الدول العربية. أما العشبة الثالثة فهي خدنجان، ويقال له خولنجان، وهو معروف كذلك بنكهته وبمفعوله في علاج البرد. وأما العشبة الرابعة فهي البسباسة، نقول لها في المغرب بسيبيسة، وهي لا تخفى على أحد وخاصة النساء الطباخات. أما العشبة الخامسة فهي حب الهيل، ويقال لها حب الهال، وكذلك بذور الحبهان، نقول لها في المغرب قاع قلة. أما العشبة السادسة يقال لها جوز الشرك، وتسمى تين فيل، نقول لها في المغرب الجوزة الصحراوية. أما العشبة السابعة يقال لها خير بوة، نسميها في المغرب نويويرة. والعشبة الثامنة كل الناس تقريبا ينسمون بها القهوة، وهو معروف بفوائده الكثيرة للجهاز الهضمي، ألا وهو الزعتر. العشبة التاسعة وهي القرنفل، والقرنفل معروف عند الجميع. أما العشبة العاشرة فهي يقال لها في المغرب، رغم أن هناك من أهل العلم من يحرمها ومنهم من لا يحرمها، وهي محل خلاف بينهم. والعشبة الأخيرة هي الآنسون النجمي، ويقال لها نجوم هندي، نقول لها في المغرب باديانا. وبهذا نكون قد أنهينا التعريف بالأعشاب اللازمة لهذه الوصفة. أما الآن فننتقل إلى طريقة التحضير. تنقى الأعشاب جيدا بعد أخذ المقادير اللازمة، وأرجو ألا تتهاونوا في المقادير لأن الأعشاب تطغى على بعضها البعض. قلنا ننقي الأعشاب جيدا بعد أخذ المقادير اللازمة، وتدق أو تطحن جيدا، ثم تنخل بمنخل رقيق، ثم تعبأ في برطمان أو قنينة واسعة الفم، وتغلق بإحكام، وتوضع في مكان دافئ إلى حين وقت الاستعمال. أما طريقة الاستعمال فتأخذ ملعقتين حساء أو ما يعادل 30 جرام من الأعشاب المطحونة، ثم تخلط ب 250 جرام قهوة مطحونة جيدة، ويخلط الجميع جيدا، ويوضع الكل في إناء محكم الإغلاق إلى وقت الحاجة. أما المقادير فهي كالتالي: الزنجبيل 50 جرام، القرفة 50 جرام، خودنجال 50 جرام، البسباسة 20 جرام، حب الهيل 20 جرام، جوز شرك 10 جرام، خير بوة 20 جرام، الزعتر 20 جرام، القرنفل 10 جرام، جوز طيب حبة واحدة، الآنسون النجمي 10 جرام. وأكرر لكم التحذير
لا تتهاونوا في المقادير، اعطوا لكل عشبة حقها إذا أردتم أن تستفيدوا من هذه الوصفة، فإنها ممتازة جدا. وإلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو، آملا أن تكونوا قد استفدتم ولو ببعض الشيء، وشكرا على المشاهدة وتعليقاتكم الطيبة والمحفزة. ومن استفاد منكم فلا ينسى أن يشارك الفيديو مع إخوانه وأخواته حتى يستفيد الجميع، ولكم الأجر والثواب، فالدال على الخير كفاعله. وإلى اللقاء بكم في فيديو جديد أو وصفة جديدة أو موضوع جديد، وإلى ذلكم الحين أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وشكرا.